على بالي راك تسنى في الماتش وما لقيتش واش دير. اروح نعطيك معلومة. لبؤة تشرب في الماء داخل عمارة في ولاية وادسوف. الناس اللي راهي حابة تعرف لبؤة هذه اللي جات، انا في رايي باللي كاين واحد كان مربيها وهربت له، parce que صحاب وادسوف عندهم دراهم بالبوطه، ربي يزيد لهم. كاين ناس يقولوا باللي هربت من الصحراء وجات، ما كاش منها خاوتي. الناس يتربي فيهم في الدار ما يقولكش كاع شغل كيما القط، parce que لبؤة هذه فحمه. انا عندي نشوفها لبؤة parce que سيد ضارب معاها، تشوف اذا ما ضربتش معاها ما كان ni مربيه ni والو. بصح الحيوان اللي تضربو بيرجع لك تعرفوه شكون. هيا تما السيد واش دار؟ ما خلعش اللبؤة هذيك، كي تلاقى بها وشافها لتحتها ما حتى وين حط لها الماء باش طلعت، parce que هي كانت لتحتها، حط لها الماء في الطابق الاول، مسكينه طلعت شربت الماء. والسبب اللي خلاها تدخل العمارة انه سخانه بزاف في وادسوف، هيا مسكينه قاعدة تحوس على الظل، دخلت داخل الباطمه تخبات. يتما ديك لبؤه صغيرة بزاف مازالها تلعب، كي تكبر اللي توي تحوس على الفريسه وما تخافش مع الوقت. هذه تحوس على الفريسه نهار كاع يطل من الطاقة. حبيت نشكر شركة اوبو اللي بعثت لي المايك هذا اللي راني نهضر به دوكا، الناس اللي تقدم محتوى المايك هذا vrai ساعدكم. وهذه راني مطاقيهم la page officielle تاعهم، تحبوا تدخلوا تكومونديو وتدخلوا. سلام.